تحية مشاهدينا الكرام، اليوم ثاني تنتواجدوا في السوق ديال البروج، الحد ديال البروج، اليوم 22 ولا 23 مارس. كنتواجدوا في السوق ديال البروج. كيف تشوفوا غادي نشوفوا الاسعار والاثمنه ديال الماشيه، خاصة بعد القرار ديال المنع ديال الذبح ديال الاناث ديال المواشي. غادي نشوفوا نستقيوا الاراء ديال الناس وديال الكسابه، ونشوفوا الثمن فين وصل، التقديرات ديال الكسابه فين غادي الثمن وكي داير السوق. غنعطيكم يعني نحاولوا ندوروا في السوق ونشوفوا كي غادي القضية في السوق ديال البروج. اليوم زي فاش شحال راجل ما 92. شاطو. هاد الحوليه على برا هذه انا 80. انت هذه حرية جرف. جامع. جامع. ثنيه. ما درناش. ثنيه. ثنيه. شحال قلتي ثنيه؟ هذيك 84. 84 بنت هذه. بنت هي هذه. هكا تباع هذا الخير. لا مازال. شحال عطاو؟ عطاوني 120. جملة. جملة فيها 11 خروف وستة حوليات. والصواب. اش دايرين في الفم؟ رباعية وستاتيه، كاين كاع رباعية وستاتيه، كاين شي بعض الجامعات ولكن مجموعة مزيان. شحال قلتي؟ 120 جملة. 120 جامعه. 120 جملة. كيف تشوفوا 120 جملة يعني. لا بغى شي متتبع صاحبك مرحبا. الا كاين شي علاش لا انا. خلي النمرة ديالي. شحال ثمن هذا الخير؟ عطاونا فيهم مليون و30. مليون و30. كنقولوا لهم الشمال. مليون و30 لواحد؟ لا، بجوج. بجوج. واش دايرين في الفم؟ باقي سنان. سنان الحليب. مليون و30 بحال قلتي 115. 115، هذا كنعاونا فيه 120. هذا 120 والاخر. بارك الله. باقي كاع ما كسروه زايدين في هما سنان الحليب 130، مليون و30، 115. بارك الله. والسلام عليكم. السلام. وكي داير؟ لاباس؟ الله الا بخير. كي داير السوق؟ مزيان؟ الحمد لله. شحال عطاوك فضل الخير هذا؟ 150. 150. اش دايرة؟ 75، 75. والدين كورة. اش دايرة فم؟ جامعه مجموع مزيان. جامعه والدين كره بجوج. جوج كورة. ها ولاد. شحال قلتي؟ 75؟ واه 75. 75 وجامعات. وقول لي شحال داير، اش داير السوق؟ السوق بحال طاح الثمن شوية. طاح الثمن. تلغى العيد، طاح واحد الدرجة، من زاد تلغات الذبيحة ديال الحوليه عاوتاني طاح الثمن. شحال يكون طاح في السوق؟ دابا ملي شحال باش طاح السوق مثلا؟ شي 50000 فرانك. 50000 فرانك. شي 10000 ريال اللي طاحت في النعجه دابا ملي تلغات الحوليه. يعني بحال قلتي النعجه ديال 90000 تولي ب 80000 بحال هكا. وكي شوف هو القرار في بلاصتو، الحوليه لو بقات كتذبح القطيع الوطني غادي ينقرض. غادي يمشي. غادي نبقاو ديما نستوردوا من برا والحمد لله. ولكن كيفاش استقبلتوا انتم هذا القرار؟ واش غنستقبلوه؟ راه بنادم تيتكرفس، تتنقص ليه الفلوس. بحال انا مثلا، انا كساب وبياع وشراي، واحنا عندي مثلا 40 بهيمة، راه 2 الملايين هذيك مشات ليا. فهمتيني اش غنقول لك؟ ولكن الحمد لله حنا مع قرار ديال السيد. ولكن قلتي انت ثاني واحد القضية، راه الا ثاني حيا القطيع يعني راه ما غادي نتجنبوا ثاني باش انا باش ما نستوردوش. شوف، كانت واحد الوقت كنبيعوا هنا النعجه في البروج ب 1000 درهم واقف 20 24، كلشي كيستافد، يا الكساب يا البياع والشراي يا الجزار. المواطن. المواطن تا هو تياكل اللحم. كان اللحم هنا في البروج ب 30 درهم ب 35 درهم. وبلايص اخرين 50 درهم، هنا ب 600 700 800. انت ككساب. الحوليه، شوف البلاصة اللي كانت فيها الحوليه موجودة الحمد لله هو البروج. كنتي لما ديتيش اللحم ديال الحوليه بدريه من البروج ما تاكلش البنه فيه. هادشي ما بقاش دابا. انت ككساب وكحريفي اش تقول زعما للمواطنين بخصوص اللحم وبخصوص الثمن هنا من هنا لقدام شنو جاي مثلا التقديرات ديالك؟ المهم بنادم الدولة خاصها تدعم الفلاح، تدعم كساب، واحد الدعم باش ماشي تدعم وتعطيه الفلوس، ما تعطيهش الفلوس. خاص عندك العلف بعدا. عندك شوف اربعة الحوايج الاساسيين: النخاله والتبن والشمندر والفصه. هادو خاصهم يدار لهم ثمن موحد، الدولة اللي تتحكم فيهم. الا بغى القطيع ديما يتنمى ويزيد لقدام. شتي ما حد الفلاح تيشري في 70 درهم الخيشه، وشري الباله ب 100 درهم ديال الفصه، والنخاله ب 2600. ما عمرني انا باقي نكسب، والاخر ما غاديش يكسب، والاخر ما غاديش يكسب، وغيقلل القطيع وغيتزاد غير الثمن. وغيتزاد الثمن، هادشي اللي كاين. يعني كاع مثلا هذا العام لغينا العيد، والعام الاخر وجدت السلعه، العام الاخر ما غاديش ما غاديش تكون. حيت شحال من واحد كساب تضرر هذا العام وخلى خطيه كثيره، ما غاديش يبقى يكسب. هادشي اللي اللي كاين. غيكسب مثلا غير باش يخلف من هنا العام الجاي، وما باقيش غادي يكسب.